حنا احسن فرقه في افريقيا، وماشي بكره وسميتو، حنا احسن فرقه في افريقيا، واللي جاش نربحوه. مرحبا بكم، والكاس هيبقى في البلاد. تمتعوا بالمغرب راه زوين، سيروا للصحراء تمتعوا بالسخونيه وتمتعوا بالمناظر الجميلة في المغرب، ولكن الكاس راه ديالنا، راه ما كاينش اللي يديه لينا بالكرة، فهمتوني؟ حنا راه احسن فرقه في افريقيا. باش تكون مباراة سهلة كنقول غادي يكون un partout، وإلا ربحنا نربحوا في بنالتيات ان شاء الله. شفنا la prestation ديال المغرب ضد la Tanzanie، وشفنا كاميرون ضد l'Afrique du Sud، غادي يكون ماتش ساهل ونتمناو خير ان شاء الله، وديما مغرب، وكنتمناو جينا على قبل التاهل، كل ما كانش التاهل ما غاديش نجيو ان شاء الله خير. الماتش ان شاء الله 2-0 ان شاء الله ومربوحه، ولا جينا من فرنسا باش نشجعوا المنتخب ان شاء الله. الا ربحنا نبقاو حتى ال finale، ايوا كنتمناو، هادشي كنتمناو. عندنا الدراري وعندنا الثقة في المنتخب، والحمد لله راه كاين الدراري، كاين الرجال. Le Maroc a toujours su relever les obstacles. Donc le Maroc c'est 2-0 pour le Maroc ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي ننتصروا ان شاء الله ب1-0 ان شاء الله. حنا جينا من مدينة وجده باش ندعموا المنتخب ديالنا ان شاء الله، وهو صعيب الصراحة. ايوا بصح كاين الدراري، عندنا الدراري الحمد لله الذي يواكبوا هذه المقابلة، وتكون مقابله ان شاء الله سهلة عليهم. حنا احسن فرقه في افريقيا، وماشي بكره وسميتو، حنا احسن فرقه في افريقيا، واللي جاش نربحوه. مرحبا بكم، والكاس هيبقى في البلاد. تمتعوا بالمغرب راه زوين، سيروا للصحراء تمتعوا بالسخونيه وتمتعوا بالمناظر الجميلة في المغرب، ولكن الكاس راه ديالنا، راه ما كاينش اللي يديه لينا بالكرة، فهمتوني؟ حنا راه احسن فرقه في افريقيا. باش تكون مباراة سهلة كنقول غادي يكون un partout، وإلا ربحنا نربحوا في بنالتيات ان شاء الله. شفنا la prestation ديال المغرب ضد la Tanzanie، وشفنا كاميرون ضد l'Afrique du Sud، غادي يكون ماتش ساهل ونتمناو خير ان شاء الله، وديما مغرب، وكنتمناو جينا على قبل التاهل، كل ما كانش التاهل ما غاديش نجيو ان شاء الله خير. الماتش ان شاء الله 2-0 ان شاء الله ومربوحه، ولا جينا من فرنسا باش نشجعوا المنتخب ان شاء الله. الا ربحنا نبقاو حتى ال finale، ايوا كنتمناو، هادشي كنتمناو. عندنا الدراري وعندنا الثقة في المنتخب، والحمد لله راه كاين الدراري، كاين الرجال. Le Maroc a toujours su relever les obstacles. Donc le Maroc c'est 2-0 pour le Maroc ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي ننتصروا ان شاء الله ب1-0 ان شاء الله. حنا جينا من مدينة وجده باش ندعموا المنتخب ديالنا ان شاء الله، وهو صعيب الصراحة. ايوا بصح كاين الدراري، عندنا الدراري الحمد لله الذي يواكبوا هذه المقابلة، وتكون مقابله ان شاء الله سهلة عليهم.